سعد كان قائد عظيم، وده ظهر في معركة القادسية اللي حصلت في العراق سنة 14 هجري. الفرس وقتها كانوا عاملين جيش ضخم من 120 ألف جندي بقيادة واحد اسمه رستم. وسيدنا عمر بن الخطاب جهز جيش المسلمين واختار سعد ابن أبي وقاص قائد عليهم، وكان عددهم أكتر من 30 ألف مقاتل. قبل ما المعركة تبدأ، سعد بعت ناس من الجيش لملك الفرس علشان يدعوه للإسلام. واحد منهم كان اسمه ربعي ابن عامر. دخل على الملك وهو راكب الحصان ولبسه بسيط، وقال له: لقد ابتعثنا الله لنخرج العباد من عبادة العباد إلى عبادة رب العباد، ومن جور الأديان إلى عدل الإسلام، ومن ضيق الدنيا لسعة الدنيا والآخرة. يعني ربنا بعتنا عشان نخلي الناس تعبد ربنا مش عبيده، وننقلهم من الظلم للعدل، ومن الدنيا الضيقة لنعيم الدنيا والآخرة. لكن الملك رفض، فقرروا القتال. سعد في الوقت ده كان مريض وعنده دمامل منعته ينزل ساحة القتال بنفسه، بس قعد في مكان عالي يراقب منه المعركة ويوزع الأوامر. والمعركة دي استمرت 4 أيام، وكل يوم كان له اسم.